السلام عليكم، toujours Citroën. Bon، عندنا فيديو جديد اليوم على ال moteur 1.6 HDI 115 chevaux، type تاع ال moteur DVCC 1.6 HDI nouveau. Bon، ال véhicule هدايا جا تشاك شاعل، سكانيناه خرجنا circuit d'air. ال circuit d'air فيه plusieurs organes، تسمى بزاف عفايس يقدروا يخرجوا لنا circuit défaut تاع circuit d'air هذا. Bon، حنا approfondينا شوية في ال diagnostic تاعنا، عندنا contrôlينا circuit d'air تاعنا. دوك رانا في la vanne EGR. Bon، ال problème تاعنا هو راه في la vanne EGR، كيما راكم تشوفوا démontيناها. هذيك هي la vanne EGR، فيها la partie électrique، هذيك la partie électrique هنايا و la partie mécanique. حنا la partie électrique مليحه، ال problème تاعنا راه في ال partie mécanique، encrassement، تتوسخ كيما راكم تشوفوا، هايليك تتوسخ، تتكاراميليزا. واش يصرى لها؟ تولي la soupape ما تفتحش، تولي ما تريسيكليش les gaz. كي ما تريسيكليش les gaz، ال moteur يتغم وتولي تدخن. حنا دوك واش راح نديرو؟ راح نيطوايو la vanne EGR، نعاودو نيطوايوها، نركبوها ونعاودو نديرو لها apprentissage، كيما نقولو programmation، نعاودو نديرو لها apprentissage مع ال calculateur moteur باش تولي تخدم في الوقت، تولي تفتح وتغلق كيما كانت من قبل. دوك حنا نيطوايوها، نمونطيوها ونورو لكم كيفاش نديرو l'apprentissage وباش تستفادوا معنا ان شاء الله. Bon، هنا كيما راكم تشوفوا حطينا لكم une photo avant nettoyage، دوك تشوفوها après nettoyage، وهذه مور ما نيطوايناها. دوك نركبوها ونبروغراميوها ان شاء الله. Bon، السلام عليكم. كيما قلنا لكم رانا نيطواينا la vanne EGR. دوك هكذا نروحو للسكانر، نديرو effacement défaut، نفاصيو défaut. مور ما نفاصيو ال défaut، نروحو نديروها l'apprentissage باش نبروغراميوها la vanne EGR. هكذا بروغراميناها، نوضو طوموبيل. هذا ال défaut تاعنا c'est bon، راح absence défaut. وهكذا ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا و prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم.